هكذاك. Est-ce que تاك مزروب اصبر. راح. راح واش راك داير؟ حاب تدخل عندي، تدخل تصوتي عندي. كنت راح نشوفك. هاني جاني هنا. با. عاود. سخني يا حبيبي، سخني يا وحامي. نعم الممثل الرئيسي لشركة سناب شات. اصبر اصبر، هي دايرة handstand، هي دايرة handstand فوق. هاي اصبر هاي. هاي راح. One hand. با با با. الله يبارك لقمان خو. خو على حبيبي. مليحة هكذا والضربة بحزقه. صبر. اسمع. يا حرام. والله شريكي. مليحة تسمع وحدة الزواق. هذه الثانية. هيا هاك هيا هاك. عباك وحدة قاتلهم يظل ينقز، قاتلهم يظل ينقز في تايم سكوير. اصبر. ها هذيك ماشي مرة، على بالي شكون. احسب لي تقول ثلاثة. 1 2 3. يا على حبيبي. انا ما عرفت نديرها هذه يا خو. احسب تقول ثلاثة. راك تكسر كاش حاجة، راني خايف عليك. احسب ثلاثة. 1 2 3. شريكي عادي يا زيد واحد هكذاك الروضة. شريكي ديالك باش يعيطوا حركة machine à laver. اضربنا بوحدة machine à laver، ضربنا بوحدة machine à laver. يلا مخك درناه لك انا جدك. شوف عندي شحال ما درتش équilibre. انا كي كنت صغير كنت ندير équilibre، نوقف على يدي ونقيس رجلي في راسي. يا OK بصح بزاف انت خلاص دوك نيفك تقعدوا فوق كرسي فوق نيفك بزاف والله. حكيم عنابه راهو هنا، حكيم عنابه I love you. حكيم dédicace. Dédicace حكيم. اصبر شوف اصبر، بسم الله بسم الله. حكيم هو يحط طوابل فوق نيفو من اليوم خلاص بيبي c'est bon. هاي اللي ما كنتش حاب نلحقوا لها c'est bon، راح رمضان. يلا يلا خلاص خلاص فهمنا. ما تقلقنيش، ما تقلقنيش. لقمان الله يبارك. هيا راح راح. واش حيصير ثاني دوك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الحمد لله رب العالمين. واش خو تراويح؟ اصبر هما نجيب مصحف تصلي. اصبر يا خو تراويح باش دير تقليبه. دير روح دير روح تحب تشرف فيكم ماك، روح دير حاجة روح. شريكي انا نعرف غير نمشي ونحبط الدروج ونطلعهم. ما انا حاطيني انا jamais قلت لك ما كاش. شوف دقيقة دوك. باقلك باقلك خو. يا راسي حل لنا القمان هكذاك حبيبي. Bon راح نقيس رجلي في راسي. بسم الله. راح بيبي راح. ولا خلينا نروح خلينا نروح. السلام عليكم. راح ديرها جدك تم صباح وانت دعيتهم دوك ديرها قلت لك. يدعى صلى الله ليكو. خلاص خلاص لقمان انا كنت ندير هذه تاع رجلي في راسي، انا كنت نحيت partie تاع رجلي بسناني كي نديرها اللعبة. راح بيبي خلاص c'est bon والله صراحة c'est bon والله. Des concentrations. شوف ما تهدرش. والله ما نهضر يا خو، دوك انت هضرتني باش نهضر. علاه؟ يا لقمان والله ما نحن نهضر، ما نشوفش كاع نشوف هكذا. شوف شوف ما تهدرش. خلاص. خالتي قولوا ما شاء الله والله يبارك، العين حق. راح. اسمع نسيت باش نقول لك. آه خلاص. والله ما نحن نهضر حلفت. راح. دير ال suspense يا خلا حبيبي الله يبارك خو. الله شريكي معناتها انت c'est le seul بنادم اللي يقدر يوقف فوق راسو. نوقف فوق راسي ولا غير نوقف فوق راسي والله. شريكي تسمى نتايا، سامحني لقمان، تسمى انت مسيت مخك برجليك. مسيت مخي برجليا عادي جدا ليزي. صح. كنت ندير هادو صوالح في الجزائر صدقني بالله. في معرض الكتاب حميد عاشوري الله يذكره على خير، كنت حاب نخدم معاه clown. كنت شغل انا ما كنتش عارف بلي لازم اصبر français خاطئ organisation تنظيم organization يا organization English. هي لازم شغل نروح ليهم تفاهم معاهم باش يدخلوني يخدم clown. انا واش كنت ندير؟ كنت نلبس وحدي هكذايا ونروح لمعرض الكتاب برا في الساحة هذيك، ندير نتشقلب كذا، الناس يجوا كذا، وكاين تاع تسمع بهلول تسمع. هذه عندها 10 سنين، عندها 7 سنين هكذاك. هذه الحركة اللي نديرها دوكايا، malgré انا كنت كبير شوية، كانت الجسم تاعي كان كبير قبل 5 شهور، كنت يا ما كنت ما نديرهاش. من بعد خضات مني واحد شهرين باش عاودت وليت نديرها، لانه صعيبة، ماشي سهلة بزاف. مثلا انا نطول باش نديرها، مالك نديرها نطول. non ياك انت كنا طريني لها كيف كيف. انا علمتها لك، انا علمتها لك، انت علمتها لي bien sûr. دوك بعد نحكي لهم انا علمتك دير footing فوق راسك كيما هكذاك كنت تجي. لا خلينا هذيك شحال عندها؟ 6 سنين هكا. 7 سنين 7 سنين 7 سنين 7 سنين يا مات يا واحد الخطرة نهار كنت داير هكذا وفقت رجلي كان يريح ودرت فوق راسك هذيك عرس كريم الله يرحمه، عرس كريم. كنت لا صح الله يرحمه، هو مات السيد. الله يرحمه. هذه العفسة شوية صعيبة، هذه العفسة لازم ال bassin هذا ديالك، ال bassin يكون مسرح، ال bassin يكون مسرح. روح شوف يلا يلا راح. كرهتك يا حبيبي من ريحة رجليك، استعمل يا حبيبي البودرة والفرنيك، بتروح الريحة حبة وممكن تستخبى بعديها يا حبيبي أرجع إليك. يا ربي هذه كيف تغنيها بكري كنت نبكي شافي. كنت نبكي بالخنونة يا او لا ريحة رجليك شحال شابة. اسمع نحكي لك حكاية دقيقة، نحكي لكم حكاية. قال لك خطرة زوج أنانيش راحوا للبحر، شغل جايين كيما comme je الاخر راحوا للبحر، سريع حركة voilà، واحد تخلي يعوم واحد قعد برا، اللي تخلي يعوم راح يغرق، يعيط للانوش هذاك اللي برا يقول له يا ميمو يا ميمو روح سلكني يا ميمو. ميمو واش يدير؟ شد المطرق ويضرب في البحر، اترقوا اترقوا يا هكا. تسرقوا تسرقوا خلي صحيح. نوقف على عيني déjà جوكر. اصبر شوف. شوف بالك تسمع واش يكتب شمسو، شوف اسمع لي ما تسمعش واش يكتب شمسو. دوك يقول لك دوك يقول لك دوك يقول لك السيد دخل صبع تاع رجلك داخل بيت. لا هذيك ما نقدر هذيك كذاب انت، على انت كذاب، على اتفاق كنا نخربوا فيني بنفس الصباح يا الكذاب يا ما salle de sport تاع شراكة. انا قادرين لا قادر غير كيف قادرين زعما jamais دخلت صبعك في نيفك انت شغل دخلت وكليت. الله اله الا الله. فيتامين خاو. شكون ما كلاش خنوتو كي كان صغير؟ شكون ما كلاش؟ انا البنه تاعها ما ننساهاش يعني. ما ننساهاش طول حياتي. خلاص اسكت. اسكت يا اخي. بنه اسمح لي بنه. راح. يا خو. بابا الله يبارك خو. شوف يمشي بيده خير من رجله، الله يبارك حبيبي. مازال تي كونتيكا. اسكت ما تهدرش، قلت لك اسكت تبع برك اسكت. تشفى نهاري سميرة كانت بدات تشوف انا حبيت نفتح رجليا. فلا خليك انت دير. اسكت يا هذوك البنات تاع الجمباز. راح هيا راح. اي والله هكذاك. اصبر كاين برك. اصبر ندير لك موسيقى تاعهم، ندير لك موسيقى تاعهم. روح ارمي. اصبر دوك ندير لك منها. اصبر اصبر هاي ليك راك. معنا لقمان. من الجزائر. يلا هكذا. الله يبارك، حركة المدور. Ça va ça va. Top top top. يا خو شحال عندي هكذا، شحال عندي؟ قال لك سخن الجام. Bon نفتح لك les cartes، نفتح لك les cartes وعليها نكوبيو live. خاوتي عندي 26 سنة برك، مانيش كيما نقولوا اسمه كذا من امريك، mais اللي يفتح les écarts حاجة واعرة، حاجة كذا من امريك. Surtout كي تكون صغير، كي تكون صغير الله 18 يحبسوا les écarts وقت. لا خلاص خلاص، اصبر دقيقة برك. قال لك قال لك ورينا. شوف ما تبعش برك واش يكتب شمسو، هذوك شمسو يقول لك دور على نيفك ولا نعرف. لا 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 لا، قال لك انت برك دير لنا، دير اوقف لنا على يديك كيما الحيط هكذا هكذا. شوف يا خو لا هكذا هكذا، ما عندناش حيط، ما عندناش حيط هكذا. C'est bon. لا يا خو راني سمين تبدا تبان الكاس، خلينا. روح روح روح. وعلاه يا عثمان؟ روح. لو كان عندنا سميرة كيفاش دير؟ طير. شكون سميرة ديا؟ كانت تقرا معنا في lycée terminale. سميرة تيبيلي ولا دوكا سميرة تيبيلي؟ روح روح روح، وقف، روح وقف. لا لا يا القبال يا خو، خلينا نروح يا خو. مانيش لابس مانيش لابس مانيش لابس. صح. ولا غير الصورة تاع كوت ديفوار، هاولي كيعرفوا الصورة تاعي هذا. جنوب افريقيا يا خو. Bon راح نفتح، bon نفتح les écarts هايديك، نفتح لكم les écarts ان شاء الله. Les écarts يتكوبا ال live. غير يفتح، غير يدير les écarts c'est bon. ها هو لقمان تولي طلع معايا في ال live، نولي نطلعوا كيف كي تولي طلع عندي حركة ان شاء الله باذن الله. Contre على عضلات. لا لا عضلات ولا غير عفاك عضلات. عطيت له idée، قلت له même دوكا المشاهير كذا ملي يولوا يجوا ليك للدار يديروا des vidéos تطوطريني. معليش انا عضلات شتو كي لا لا ما تقوليش بك راح ال live. اروح ولي هاني هنا هاني هنا هاني. كيفك؟ واش قلت لي؟ ايش قلت لي؟ ايه وقت السحور يا جدك. ايه روحوا تسحروا. وقت السحور. اصبر قول لي عضلات عضلات كيفاش؟ عضلات كيفاش؟ عضلات دخل داخل داخل دخل داخل خزانته مع القمايج يا جدك، jamais واحد قاعد مع قمجه داخل خزانه. وشفتو دخل تحت البنك وطلعها، طلعوك باش يخدم المس تاع المنام تاع الرقبة. Holy shit. يا خلاص bon خاوتي هاملك les écarts. السلام راح يلا. هذا مكان c'est bon مانيش نشوف فيه voilà. اي شريك يعملك لو كان يا خو اروح اروح اروح. اسمع ياو Oui بلا لي خلاص حبيت يا خو ما تبكيش يا خو، خلاص خلاص يا عمي يا روحي يا عمي يا خو، قلت لك ما تجيش دير les écarts يا خو. يا عمي يا رب على ندير يا عمي ما تبكيش بينا ولا هادو يا خو. اسمعني شنو؟ مش كنت راح نتزوج، مش كنت راح نتزوج. على يا خو يا خو على كثرتهم على هكذا على يا خو على يا قلت لك خلاص كروسي قاعد هذا يا رب. نحسبوا الثلاثة نقولوا sérieux، OK نقولوا sérieux. واحد يا اخي واحد زوج. Bon الله تحب I love you، I love you. خاطر انت عندك كيما انا، عندك هذيك تحب الابداع كل ثانية. كيما كل ثانية صاحبي. ان شاء الله نجيب ماريكان ونجيب ماريكان ونرجع مع خويا ثمان. والله غير ان شاء الله. والله انا كنت جاي في هذا مايمي الله غالب. احبك في الله، ربي يحفظك، ربي يخليك، ربي ينورك، تسلمي على الوالدة. I love you. باش اسمع باش نقول لك لقمان، قلت له غير les hommes يا مقلان مقلان مقران. تحية كامل اللي كانوا يشوفوا فينا خاوتي، ربي يحفظكم ان شاء الله. كنا درنا لكم entertainment صغيرة. عضلات هاوليك هدرنا عليك دوكا عضلات. سمعتك قال لك الدقيقة الاخرى ما كاش ممنوع. قال لك سمعتك مروان، ربي يحفظكم، صحة فطوركم. ديزا جوكر ربي يخليك مروان، I love you. السلام عليكم. لقمان هي فالويني صح. السلام عليكم. صحيح. Bon كان معنا مروان قروابي، ربي يحفظكم ان شاء الله كامل تكونوا صح. دقيقة نيجي. خاوتي je peux pas. Je peux pas ما قديتش ما قديتش انا. يا الله يا كريم. نحسب دوكا ساعة 10,000 9,000 راهم يشوفوا فيا، راكم كامل هنا. لاباس خوتي؟ يعطيك الصحة، ربي يحفظكم خوتي، والله غير ان شاء الله كامل تجيو، ان شاء الله كامل تجيو لهنا لنيويورك وين ندير ال show ديالي وتشوفوا ال show تاعي ان شاء الله كامل كيما راكم. mais خوتي كيما يقولوا اذا راكم كامل هنايا نحبكم كامل تدخلوا لهاد الصفحة هذه هكذا، هذيك الصفحة تاعي على اليوتيوب، نحبكم كامل تتبعوها اذا كنتم حابين تزيدوا تشوفوا المزيد كيما يقولوا. هاي ليك la page تاعي تاع اليوتيوب متواضعة فيها 300,000 هكذا، تقدر تروح تشوف. هاوليك ال show تاعي اللي نديرو في تايم سكوير، الناس اللي ما تعرفنيش بالك ولا هكذا باش هاوليك خوكم عضلات، راهو هنا عضلات ورا عضلات ورا ندخلوا عضلات. أين هو عضلات؟ عضلات عضلات عضلات. هاوليك عضلات، ابعث لي message باش نطلعك معايا، OK. هاوليك خوكم لقمان، تبعوني برك على اليوتيوب تاعي، واللي يجي نيويورك اي وقت يشوف ال show تاعي ان شاء الله. حسبوب، dédicace ليك حسبوب، I love you brother. That's me right there guys. ان شاء الله خوتي اي واحد يجي نيويورك يبعث لي message، والله غير كامل نستقبلكم، كامل نتلاقاو ان شاء الله. ان شاء الله كامل نتلاقاو، كامل نشوفوا بعضنا ان شاء الله. درنا les vlogs، les vlogs I'm toujours هنايا، les vlogs I'm toujours هنايا. نعاود يعني العودة الى شخصيتي، هذه هي الشخصية تاعي. Ça fait plaisir، والله ça fait plaisir مع مروان et tout. من المرة الجايه parce que مروان هو يحب يقعد ويتفرج، المرة الجاية مروان هو اللي راح يزغد. طلع ستانلي، ستانلي راه هنايا، سلم على سري، راهم مسلمين عليك مصطفى. حسام، واحد اسمه حسام. شكون راهو هنايا؟ واللي راهو هنا حابين يطلعوا ليك شي وحدكم حابين يطلعوا ولا اذا كان هنا ما على باليش انا كيفاش. قال لي واحد طلع ستانلي. Bon عضلات، اذا راك هنا قول لي، اذا كان هنا قول لي وين راهو ستانلي. عاود بعث لي message ستانلي وين راهو، مشتوش، اصبر تشوف. يا الله يا كريم، اصبر نشوفو ستانلي. كيفاش تشوفو نتوما ستانلي وانا ما نشوفوش؟ شغل راكم تقراو في les commentaires كامل. اصبر تشوف. Bon خاوتي ان شاء الله كاين واحد الطفلة راح نطلعها معايا غدوه ان شاء الله في ال live، راني حابكم كامل تكونوا هنايا. هذه الطفلة امريكية ولكن تتقن اللغة العربيه، راح نطلعها معايا وبالك نعطيها لستانلي ولا يطلعها. وين راه ستانلي؟ بعث لي message، عاود بعث لي message قول لي راني هنايا باش نشوفك please خويا، نقدر نشوفك. شمسو ديزا جوكر. Bon اللي حب، اذا شمسو حاب يطلع يقول لي طلعني direct، parce que راه على بالي اذا راه هنا ما نحبش يعني ما نديروش الاحراج لاي واحد. ما كاش وراه tournage. يا الله، طلعنا انافا، انافا راهو هنا، راهو هنا انافا. Non ستانلي ما شكيتوش parce que ما راهش ماجوتيني ستانلي، ما راهش متبعني في الانستغرام. راهو هنا يوسف ولا غير بالك. هذا واحد من اجمل اللايفات اللي درتها في حياتي، يعني لانه كان مزيج من الكلام الجميل. ديدين ما كاشو، ديدين حبيت نطلع ديدين هو الاول. لقمان جاوب على ال message، ان شاء الله خويا ما كاش مشكل. المهم ان شاء الله تكونوا جوزتوا وقت شباب معنا، ان شاء الله تكونوا. استفدتوا مع الهضرة الاولى اللي هضرتها، parce que اللي هضرناها انا ومروان plutôt. Voilà، عضلات، ما كانش عضلات، عضلات. Commentez اذا راك هنا، commentez.